وعلى آله وأصحابه وسلم صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم آمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا حمدا للشاكرين والصلاة والسلام على رسوله الكريم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وترحمنا لنكونن من الخاسرين وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين اللهم احفظنا فإنك خير الحافظين اللهم اشفنا فإنك خير الشافعين اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعل عواقب أمورنا بالخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا الله يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين الله نكون غار ونرزم الدنيا يا الله عجل نماز لك وادي نماز عليكم يا الله يا الله تمہارا حبیب شان المجد الشريف الجسم الرحمن اسمك التوبة والإذن عليها الكريم يا الله يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين الله شرف الرحمن بارك سيدا تصدق عليك الأكيام الله جل وعلا خلنا بمولا الكرم وزيرته بالبعث رب العالمين مع كل ذنب وجل عظيمة القبول الله يا الله ترسل سنار مدينة سنار نبي الروضة مباركة مدينة سيدهم يا الله يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا الله خاص فرعيد بالفرقة النبي رسول الله الله أمر زندگی جنا ودنا كبيرة صغيرة شركية ظاهر باطن شموس وقطع سر معاف فريدهم يا الله يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين الله أمر نقاط فريدهم والله يا الله كرما عليك وبابا عليك وبيجون عليك يا الله الله يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين الله جميعنا رب العالمين أمر القبر رسم عيبا والقبر كرم تكون ببار وخيرا يا الله
شهداء كلمة رب العالمين قبل رسم الله وغير مع القرية أن الله تشري بالمولى ثم يمر ما يبغى قبل المدير شيئا يدعو أن لا يرحم الرحيم يكرم لكم الله فالتركنا بك السلام وسلام ما يرزق المدير شيئا أن لا يرحم الرحيم يكرم لكم الله يذكر عند النماذج القرية أمة محمد مع الله الله تعالى كامل القلوب وكما مع القرية جاء الله وجل كل غد رب العالمين أمة محمد مع الله الله كتير جميع كتير مسلمان ولا مع القرية الله الله تعالى كامل القلوب وكما مع القرية جاء الله يا رحم الراحمين يا كرم الأكرمين الله وجل الله ولا نكاد معه أي الله يمشي القرآن رب العالمين قبول المنزل فرماه أي الله يتوب قرباني دي رب العالمين قرباني قبول المنزل فرماه أي الله يا رحم الراحمين يا أكرم الأكرمين الله أي أمسير نكتبه وقال الله بلجن نبي منزل فرماه أي الله يمترز على المالك قبول رب العالمين عبادة قد فرماه أي الله يا رحم الراحمين يا أكرم الأكرمين الله يمترز على الوجه على مالك يا داو أي الله مع كل يدعو أي الله خاص خرجي ومرجمين بشكل زمين بنيو أي الله جيب مرجلي مقدر يدان دان فرماو أي الله جيب مرجلي كنا يدان دان فرماو أي الله جيب مسلمان وغير سندر صلاة دان فرماو أي الله يا رحم الراحمين يا أكرم الأكرمين الله تمك بلد غير بلد مولا أي الله يا رحم الراحمين خاص خرجي ومرجمين الله جل مرجمين المدينة مسلمان ولا وصلت فتر الله أي الله ينتري كرني قوي صلاة الله فرما الله جل الدنيا جميل المدة وسيرا وكمرات حبيب المقبول كلام المدة أي الله يا رحم الراحمين يا أكرم الأكرمين الله زاهو لزاهو لكن شهود قبول فرما الله خاص قيام مع كل دوام الميبا مصطفى يا مصطفى فرما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.